يقول لك عاش سيدنا، الله ينصر سيدنا، parce que شوف يعني شوف واش خادم لهم، يعني جلالة الملك محمد السادس، شوف واش خادم لشعبه، يعني المرافق كي دايرين. سمعت ولا ما سمعتش؟ شوف، وما يخرجوش ويقولوا احنا قوة واحنا قوة واحنا قوه، غير بالسكات، يعني الله يبارك. اما احنا في الجزائر عندنا محطات يا خاوتي من العهد الفرنسي يتم ترميمهم فقط، هذا ما كان، يعاودوا لهم غير التجديد، هذا ما كان. اما ال décor style كلش كلش تاع فرنسا. شوفوا محطة كيفاه دايره. شوف يا تبون، فينا هما دراهم بترول، دراهم الغاز، دراهم ثروة تاع الشعب، وين راه؟ خدم لي برك واحدة كيما هادي، غير واحدة وخلاص، محطة واحدة كيما هادي c'est bon، تقدر تقول على الاقل انا قوه، والناس ما يخرجوش ويهضروا. شوفوا خاوتي، الله يبارك، c'est pour ça على الحدود قاعد مغلوق، مش على قضية اسرائيل ولا لا لا، غير باش ما ندخلوش ونشوفوا كيما هاك، فهمت؟